السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح ناخذ المحاضرة الثانية من شابتر الإنزيمز. Factors affecting reaction velocity. Enzymes can be isolated from cells and their properties studied in vitro. Different enzymes show different responses to substrate temperature and pH. نلاحظ أنه لو عزلنا الإنزيمز من السيل وندرس البروبرتيز in vitro، اللي أقصد بينه in vitro يعني in test tube، لاحظوا أنه هناك كثير من الفاكتورز ممكن أنه تأثر على الأكتيفيتي أوف إنزيمز، وطبعا بالتالي راح تأثر على الفيلوسيتي أو الريت أوف رياكشن. من هاي الفاكتورز هي الكونسنتريشن أوف سبستريت والتمبريتشر والبي اتش، بالإضافة إلى الكونسنتريشن أوف إنزيمز والبريزنس أوف inhibitor and activator اللي راح ناخذها بالسلايدات القادمة. لو نبدي بالفاكتور الأول اللي هو السبستريت كونسنتريشن، عندنا مصطلح ما أسمينه بالماكسيمال فيلوسيتي أو ما أسمينه بالسرعة القصوى. The rate of velocity of a reaction اللي أرمز له بالرمز V is the number of substrate molecules converted to a product per unit time. طبعا هو عدد جزيئات السبستريت اللي ممكن أنه تتحول إلى a product خلال أو لكل unit time. Velocity is usually expressed as micromole of a product formed per minute. The rate of an enzyme catalyzed reaction increases with substrate concentration until a maximal velocity is reached. The leveling off of the reaction rate at high substrate concentrations reflects the saturation with substrate of all available binding sites on the enzyme molecules present. نلاحظ أنه التفاعلات الأنزيمية أنه هي عبارة عن ارتباط السبستريتس بالأكتيف سايتس اللي موجود على سطح الإنزيمز. بعد ما يرتبط بينه راح يتكون لي كومبلكس اللي هو إنزيم سبستريت كومبلكس، وبعد هذا راح يتحلل هذا الكومبلكس وأحصل يتكون لي البرودكتس ويتحرر الإنزيمز. اللي يحصل إنه في بداية التفاعل لما استخدم تراكيز قليلة من السبستريت راح تكون الأكتيف سايتس الموجودة على الإنزيمز راح تكون غير مشبعة بمادة الأساس. لهذا فإن الريت أوف رياكشن أو الفيلوسيتي أوف رياكشن بهالحالة راح تعتمد على الكونسنتريشن أوف سبستريت. طبعا هذا راح أعبر عنه أو ما أسمينه بالفيرست أوردر كاينيتكس أو ما أسمينه بالفيس 1. لكن نلاحظ أنه عندما نزيد الكونسنتريشن أوف سبستريت إلى درجة كبيرة، يعني لما أصل إلى الفي ماكس، بهالحالة راح يكون الأكتيف سايتس الموجود على سطح الإنزيمز راح يكون مشبع بالسبستريت. لهذا أشقد ما أزيد الكونسنتريشن أوف سبستريت التفاعل أو سرعة التفاعل ما راح تتأثر. لهذا هذا راح أعبر عنه بالزيرو أوردر كاينيتكس أو ما أسمينه بالفيس 2. Hyperbolic shape of the enzyme kinetics curve. Most enzymes show Michaelis-Menten kinetics in which the plot of initial reaction velocity V0 against substrate concentration is hyperbolic, similar in shape to that of the oxygen dissociation curve of myoglobin. In contrast, allosteric enzymes frequently show a sigmoidal curve that is similar in shape to the oxygen dissociation curve of hemoglobin. نلاحظ بالفيجر اللي أمامنا عندي تو كيرف. الكيرف الأول اللي هو البلو كيرف هذا راح ينطيني الإنزيمز اللي تتبع ميكيلس-منتن كاينيتكس، فالكيرف اللي يظهر لي راح يكون بشكل الهايبربوليك كيرف. أما الجرين كيرف راح هو يمثل الألوستريك إنزيمز أو ما أسميها بالريجولاتوري إنزيمز، فراح يظهر لي كيرف على شكل سيجمويدز. ما أقصده بالألوستريك إنزيمز أو بالريجولاتوري إنزيمز هي إنزيمز إنه بها سايت آخر بالإضافة إلى الأكتيف سايتس. هذا السايت ممكن أن يرتبط معانه إفكتر. هذا الإفكتر إذا ممكن أن يكون بوزيتيف أو نيجاتيف، فإذا كان بوزيتيف إنه راح يزيد من ارتباط السبستريت بالأكتيف سايتس للإنزيمز، وإذا كان هذا الإفكتر نيجاتيف راح يقلل من ارتباط السبستريت بالأكتيف سايتس اللي موجودة على سطح الإنزيم.
الفاكتور الثاني اللي هو ال temperature increase of velocity with temperature. The reaction velocity increases with temperature until a peak velocity is reached. This increase is the result of the increased number of molecules having sufficient energy to pass over the energy barrier and form the product of the reaction. نلاحظ أنه أحد العوامل اللي يزيد من الريت اوف رياكشن، طبعا هذا اللي ممكن أنه نتحكم بينه داخل التست تيوب، ممكن أنه نرفع درجة الحرارة إلى أن نصل إلى درجة الحرارة المثلى اللي راح تنطيني عند أعلى velocity. طبعا سبب الزيادة بالفيلوسيتي عندما نرفع درجة الحرارة أنه راح تزداد عدد الجزيئات اللي تمتلك طاقة كافية حتى تعبر الانرجي بارير وتصل وأحصل منه على البرودكت. Decrease of velocity with higher temperature. Further elevation of the temperature results in a decrease in reaction velocity as a result of temperature-induced denaturation of the enzyme. In summary, as temperature increases, initially the rate of reaction will increase because of increased kinetic energy. However, the effect of bond breaking will become greater and greater and the rate of reaction will begin to decrease. لاحظنا بالسلايد السابق قلنا أنه ارتفاع درجة الحرارة ممكن أنه يزيد لي من الأكتيفيتي of enzymes وبالتالي يزيد من الريت of reaction. وعزينا السبب هذا أنه درجة الحرارة قلنا راح تعمل من زيادة الطاقة الحركية للإنزيمز، فهذا يؤدي لي إلى تقارب الإنزيمز مع السبستريت مما يسبب لي زيادة الريت of reaction. لكن لو نستخدم درجات حرارة أعلى من القصوى واللي توضح لنا بهذا الشكل اللي هي تكون دائما أو غالبا أكثر من 50 درجة مئوية، هذا راح يؤدي إلى denaturation للبروتين من خلال أنه راح يحصل لي dissociation للبونز اللي تكون مسؤولة عن stability of enzymes. فهذا denaturation راح يؤدي إلى قلة الأكتيفيتي للإنزيمز وبالتالي راح يقلل من velocity of reaction. الفاكتورز الآخر اللي أثر لي على الريت of reaction هو ال pH. Effect of pH on ionization of active site. The concentration of hydrogen affects reaction velocity in several ways. First, the catalytic process usually requires that the enzymes and substrate have a specific chemical group in either an ionized or unionized state in order to interact. For example, catalytic activity may require that an amino group of the enzymes be in the protonated form in H3+. At alkaline pH, this group is deprotonated and the rate of the reaction therefore declines. نلاحظ أنه ال pH هي راح تكون أحد العوامل اللي تأثر على ال velocity of reaction. ليش؟ لأنه هو عبارة عن ارتباط السبستريت مع الأكتيف سايتس اللي موجود على سطح الإنزيمز، وقلنا أنه هذا الأكتيف سايتس هو عبارة عن أمينو أسيد. هذه الأمينو أسيد تحتوي على R جروب، فال pH راح تأثر على الأيونيك كاركتر of amino acid side chain. بما أنه أثرت على الكاركتر لهذه الآر جروب، فإذا راح تأثر لي على الأكتيفيتي أوف إنزيمز وبالتالي ممكن أنه يزيد أو تقلل لنا من الريت أوف رياكشن. فمثلا لو كان عندنا تفاعل نحتاج منه إلى مجموعة ال NH2 تكون بشكل بروتينيتد، يعني تكون على شكل NH3، فلو كان عندي الوسط الكلاين pH، إذا بمعنى أنه هاي الجروب راح يحصل له deprotonated، إذا هذا راح يقلل من الريت of reaction وبالتالي يقلل من الactivity of enzymes. Effect of pH on enzyme denaturation. Extremes of pH can also lead to denaturation because the structure of catalytically active protein molecule depends on ionic character of amino acid side chain. نلاحظ أنه ممكن أنه الزيادة بالPH ممكن أنه تعمل لي denaturation للإنزيمز، ومن حصل عندنا denaturation للإنزيمز بمعنى أنه قلت الأكتيفيتي للإنزيمز وبالتالي تقل الريت أو الفيلوسيتي أوف رياكشن. قلنا أن إحنا أحد العوامل اللي تعمل لي denaturation للبروتين هو زيادة الPH، فنتوقع أنه لو زيدنا الPH عن الحد اللي الأوبتيمم
pH. خلنا لكل انزيمز عنده optimum pH، يعني pH مثلى يشتغل عليها الانزيمز. فلو زيدنا هذا ال pH عن الoptimum pH اللي يشتغل بها هذا الانزيمز راح يؤدي إلى denaturation of enzymes ويقلل لي من ال rate of reaction. The pH optimum varies for different enzymes. The pH at which maximal enzyme activity is achieved is different for different enzymes and often reflects the concentration of hydrogen at which the enzyme functions in the body. For example, pepsin, a digestive enzyme in the stomach, is maximally active at pH 2, whereas other enzymes designed to work at neutral pH are denatured by such an acidic environment. نلاحظ أنه كل enzymes عنده pH أسميها بالoptimal pH، يعني ال pH المثلى التي يشتغل عليها الانزيمز. طبعا كل انزيم يفرق عن الآخر. عادة ال pH المثلى اللي يشتغل عليها الانزيمز تكون مقاربة للنسيج اللي عزلنا منه هذا الانزيمز. For example البيبسين اللي هو digestive enzymes اللي يكون موجود بالستومك راح يشتغل تقريبا بال pH اللي يشتغل بيها تكون 2. فلو زيدنا ال pH أو قللنا ال pH عن هذا الحد ممكن أنه يعمل لي denaturation لهذا الانزيمز. إذا بالتالي يؤدي أو يؤثر على ال activity of enzymes ويؤثر بالتالي على rate of reaction. Michaelis-Menten equation reaction model. Enzyme reversibly combines with the substrate to form enzyme-substrate complex that subsequently breaks down to a product, regenerating free enzyme and the model involving one substrate molecules. نلاحظ أنه الموديل لتفاعل أو اقتران السبستريت مع الانزيمز أنه راح يتكون لي enzyme substrate complex. طبعا بالبداية هذا الاقتران راح يكون reversible reaction، يعني ممكن انه الانزيمز انه من يقترن مع السبستريت راح يتكون هذا الكومبلكس، وممكن انه هذا الكومبلكس يرجع مرة ثانية الى السبستريت والانزيمز. طبعا لو نفرض انه التفاعل مشى بالاتجاه الفورورد، اذا هذا الكومبلكس بعد هذا راح يعطيني برودكت ويتحرر لي الانزيمز. عندنا الميكيلس-مونتن equation اللي سميت بهذا الاسم نسبة إلى العالمين اللي هو ميكيلس ومونتن، اللي وضح العلاقة بين concentration of substrate مع rate of reaction أو velocity of reaction. المعادلة اللي أمامنا هي تمثل لنا ميكيلس-مونتن equation اللي هي V naught اللي هو initial velocity equal V max اللي هي maximal velocity في concentration of substrate على Km اللي هو الميكيلس constant اللي يساوي لنا K ناقص 1 زائدا K2 على K1 زائدا concentration of substrate. Assumption made in deriving Michaelis-Menten equations. نجي هسه على الفرضيات اللي اشتقيناها من Michaelis-Menten equations. الفرضية الأولى اللي هي relative concentrations of enzymes and substrate. The concentration of substrates is much greater than concentration of enzyme, so that percentage of total substrate bound by the enzyme at any one time is small. يعني لو كان تركيز السبستريت هو أكثر بكثير من تركيز الإنزيمز، لهذا نتوقع أنه نسبة التوتال سبستريت بوند باي ذا إنزيمز، ارتباط السبستريت مع الإنزيمز راح يكون جدا قليل. الفرضية الثانية اللي هي steady state assumption. الإنزيم substrate complex doesn't change within the time. نلاحظ أنه الكومبلكس اللي تكون لنا اللي هو الإنزيم سبستريت ما راح يتغير مع الوقت. That is the rate of formation of enzyme substrate complex is equal to that of the breakdown of enzyme substrate. يعني بمعنى أنه نسبة تكون الإنزيم substrate complex من ارتباط الانزيمز مع السبستريت راح يساوي لي البريك داون للانزيم سبستريت كومبلكس. البريك داون انه راح ينطينا البرودكت ويتحرر لنا الانزيم. Important conclusions
about Michaelis-Menten kinetic characteristics of Km. Km is characteristic of an enzyme and its particular substrate and reflects affinity of enzyme for that substrate. Km is a numerically equal concentration of substrate at which reaction velocity is half Vmax. Km doesn't vary with concentration of enzyme. طبعا عندنا ثابت ميكيلس-منتن هو عبارة عن تركيز المادة الأساس عندما يكون معدل سرعة التفاعل يساوي لنا نصف السرعة القصوى. إذا ممكن إنه نحسب الكي ام فلو نجي إلى الشكل المجاور اللي أمامنا عندنا إنزيم 1 وإنزيم 2. إنزيم 1 اللي هو الكيرف الأزرق والإنزيم 2 اللي هو الكيرف الأحمر. إذا ممكن إنه من خلال الفي ماكس نوجد قيمة الكي ام. شلون؟ إنه من نعرف قيمة الفي ماكس راح ناخذ الهالف في ماكس. فمثلا لو كانت في ماكس تساوي لنا 6 فراح تكون الهالف في ماكس راح تساوي لنا 3. نجي نسقطها على الكيرف بالنسبة للإنزيم مثلا رقم 1 فتخرج لنا كي ام 1. وكذلك نفس الحالة بالنسبة للإنزيم نمبر 2. مثلا لو كانت الفي ماكس للإنزيم نمبر 2 هي 4 فراح ناخذ الهالف في ماكس راح تكون 2. راح نجي نسقطها على الكيرف الأحمر ونحصل على الكي ام 2. إذا نعتبر الكي ام هي مؤشر لإلفة الإنزيمز لمادة الأساس. إذا ممكن إنه من خلاله راح نعرف الأفينيتي بين الإنزيمز والسبستريت. لو كانت قيمة كي ام عندنا إما تكون قيمتها small or large. نجي لو كانت عندنا small كي ام numerically small Km reflects high affinity of the enzymes for substrate because low concentration of substrate is needed to help saturate the enzymes. إذا كلما كانت قيمة الKm صغيرة كلما كانت الإلفة عالية بين السبستريت والإنزيمز. السبب ليش؟ لأنه عندنا low concentration of substrate is needed to help saturate enzymes. بحالة لو كان عندنا large Km، لو كانت اللارج كي ام هذا راح يعكس لنا انه بالعكس low affinity of enzyme for substrate because high concentration of substrate is needed to help saturate the enzymes. إذا كل ما كانت قيمة كي ام عالية كانت الافينيتي بين الانزيمز والسبستريت راح تكون أقل أو قليلة. السبب لهذا لأنه عندي high concentration of substrate is needed to help saturate the enzyme. Relationship of velocity to enzyme concentration. The rate of the reaction is directly proportional to the enzyme concentration at all substrate concentrations. For example, if the enzyme concentration is halved, the initial rate of the reaction V0 as well as that of Vmax are reduced to 1/2 that of the original. إذا نقول إنه معدل سرعة التفاعل ممكن إنه يتناسب طرديا مع concentration of enzymes. فعلى سبيل المثال إذا تم تخفيض concentration of enzymes إلى النصف ممكن إنه راح يقل V0 والVmax إلى نصف المعدل الأصلي. Order of reaction. When concentration of substrate is much less than Km, the velocity of the reaction is approximately proportional to the substrate concentration. إذا لو كان تركيز السبستريت هو أقل بكثير من قيمة الKm نتوقع أنه سرعة التفاعل أو rate of reaction راح يتناسب مع concentration of substrate. The rate of reaction is then said to be first order with respect to substrate. إذن وراح يكون التفاعل هو من نوع first order kinetics ومثل له بالV بهالحالة راح تساوي لي K في concentration of substrate. إذن راح تكون أغلب الأكتيف سايتس للإنزيمز راح تكون فارغة. لهذا إنه سرعة التفاعل أو rate of reaction راح تزداد بزيادة تركيز المادة الأساس. When concentration of substrate is greater than Km, the velocity is constant and equal to Vmax. إذا هسه راح ناخذ الحالة الثانية. بعد ما أخذنا الحالة الأولى قلنا عندما يكون تركيز السبستريت هو أقل بكثير من قيمة الKm قلنا التفاعل راح يكون من الفيرست أوردر ويعتمد على concentration of substrate، يعني بمعنى أنه أغلب المواقع الفعالة فارغة. أما بهذه الحالة عندما يكون تركيز السبستريت
substrate هو أعلى بكثير من قيمة الKm. نلاحظ أنه بهاي الحالة راح تكون rate of reaction is independent of substrate concentration وسميناه ب zero order kinetics. فإذا ال V راح تساوي لنا Vmax بهذه الحالة. إذا بمعنى أنه جميع المواقع الفعالة للإنزيمز راح تكون مملوءة بالسبستريت. زين لو كان عندنا حالة أخرى، لو كان تركيز السبستريت يساوي لنا قيمة الKm، فنتوقع أنه الV راح تساوي لي half Vmax، يعني بمعنى أنه نصف المواقع الفعالة للإنزيمز راح تكون مملوءة بالمادة الأساس، والنصف الآخر راح يكون فارغ. Lineweaver-Burke plot. When V0 is plotted against substrate concentration, it is not always possible to determine when Vmax has been achieved because of the gradual upward slope of the hyperbolic curve at high concentration of substrate. عندما نرسم ال V0 ضد ال concentration of substrate، ليس من الممكن دائما أنه نحدد قيمة Vmax بسبب المنحدر التصاعدي التدريجي للهايبربوليك كيرف، خصوصا عندما يكون عندنا تراكيز عالية من السبستريت. If 1 over V0 is plotted versus 1 over concentration of substrate, a straight line is obtained. This plot equal Lineweaver-Burke plots. توصل الباحثان لاينويفر-بيرك إلى أنه حل هذه المشكلة، أنه قلب البسط مقام في معادلة ميكيلس-منتن، حيث حصلوا على ستريت لاين. إذا استفدنا من اللاينويفر-بيرك بلوت ممكن أنه to calculate Km and Vmax as well as to determine mechanism of action of enzymes. إذا من خلاله أنه ممكن أنه نقيس قيمة Km و Vmax بصورة دقيقة نسبيا، بالإضافة إلى ممكن أنه نعرف نوع الانهبيشن عندما ندرس تأثير الانهبيشن على الأكتيفيتي of enzyme. الشكل اللي أمامنا هو اللاينويفر-بيرك بلوت، اللي هو رسمنا بينه الواحد على V0 ضد الواحد على الكونسنتريشن اوف سبستريت، والسلوب هو راح يكون Km على Vmax، والانترسبت on the x axis راح يكون عندنا -1 على Km، والانترسبت on y axis راح يكون 1 على Vmax.